السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم جايبلكم طريقة هي تراجع طلبات الصداقة، يعني الطلبات الدازها تقدر ترجعها وتعرف المن داز طلب صداقة ولا تريد تراجعها عن طريق هذا البرنامج هذا المتصفح. تدخل على المتصفح، تكتب فيسبوك فوق بالبحث، فوق تكتب فيسبوك. أنا مسجل قبل الدخول، انت بس تكتب فيسبوك من طريق المتصفح وسجل دخول. بعد ما تفتح الصفحة مالتك انتظر دقيقة من ما تفتح. فتحت، افتح لك فيسبوك، اي فيسبوك عادي، يعني دوس هنا على طلبات الصداقة. هنا راح تجيك طلبات صداقة، راح تجيك هنا هاي اضغط هنا، هاي هيج صغيرة، دوس عليها، راح يقول لك اظهار طلبات الصداقة المرسلة. انتظر، ما عرض طلبات الصداقة التي تم ارسالها، دوس عليه طلع لك كم طلب صداقة دازه. ثاني مثلا داز هذا طلب صداقة ما موافق، اعطيه تراجع، راح سحبت طلب الصداقة. أنا أعرف هالشي يعني شغلة كلش مفيدة، وياكو هواي يعني يسألون عليها.